Alors, chers consoeurs, chers confrères, on est très très heureux d'être tous ensemble. On a tenu à organiser ce déjeuner après une année de galère, parce qu'on a eu une année très très difficile. Moi je me rappelle, de la période de l'année dernière, on était tous en train de chercher l'alcool, le plexiglas. Donc on a passé une année très... les masques bien sûr, il faut dire le confinement. Le ZEC ou Kulchi. Donc tout pharmacien qui se respecte a beaucoup travaillé. On a fait beaucoup de concessions et on n'a pas eu beaucoup de moments de joie de l'année avec les catastrophes qui nous ont fait le métier. Et à l'occasion, on a tenu à organiser ce déjeuner déjà pour nous voir, pour échanger, pour rigoler. C'est grâce à des pharmaciens qui sont là toujours les pharmaciens. Je tiens à remercier Dr Jed qui a eu l'idée ingénieuse. Et je tiens à remercier le club des pharmaciens de Marrakech qui nous a permis de nous réunir. Je vais la parenthèse le club. On tient à remercier M. Hbabi d'être présent parmi nous. On le remercie énormément pour les efforts qu'il fait pour nous. À chaque fois on râle, il est là, il est présent. Les instances ne sont pas là. Donc un grand merci à la Confédération, toutes les actions en notre nom. Et je reviens au sujet du club. On a le club qui est excellent, qui est magnifique. L'enceinte elle est magnifique. Par contre, à cause du Covid, on a le déclin. Donc je tiens à donner la parole à Monsieur Wail. Monsieur Louaï, il va un petit peu nous expliquer comment on va participer pour le club les heures de gloire diallo et pourquoi pas avoir des activités pour les enfants ou مهم. Je lui laisse la parole, il va parler mieux que moi. Si Louaï a vous la parole. شكرا لجويدة. انا طويل بزاف. شكرا لكم بزاف على الحضور ديالكم. وهذه تقريبا كيف قال نيس دابا ليا تقريبا راه شي صافي تقريبا شحال كيف اون اني وحنا كنفكروا باش نجمعوا لي فارماسيان. كنا كنهضروا وقلنا على غادي ندوزها خليل لؤي فارماسي الخليل مراكش زيكزيرس هنا في مراكش من 1998 و سوي تريزوريي دو l'APM l'association des pharmaciens de Marrakech qui gère le club des pharmaciens. Auparavant كنت في السانديكا ولكن دابا اوني كلوب ما بقيتش سانديكا كلوب يعني سبور ما هضرش معايا على السانديكاليزم. المهم حنا هضرنا وقلنا بغينا هاد لي نوفيل جينيراسيون بغيناهم يسانتيغر في لو كلوب وبغينا باش دم جديده تضخ في هذا الكلوب. وبالمناسبه نيت السي بن عبد الرزاق هو حاضر معنا من الناس السي بن عبد الرزاق من الناس اللي بناو الكلوب هو والزوجه ديالو راه معك خرجات هي الزوجه ديالو حتى هي راه من الناس اللي بناو الكلوب. هو اللي خدا لوتوريزاسيون بنفسه. يلاه كنا كنهضروا كان جالس وكيتسنى البريزيدون عندهم غيونيون باش ياخذ هذا وبقى جالس كيتسنى ومرته تخلعات عليه في الدار. المهم هادو لي زانيكدوت المهم كان الشخص زعما باسم السي بن عبد الرزاق كنشكروا كاع لي فارماسيان اللي بناو الكلوب هذه السنين وحافظوا عليه. وجينا حنايا لا جينيراسيون حاولنا حتى حنايا الحمد لله نحافظوا عليه. ولكن نتوما دابا نتوما اللي خصكم ديروا الاستمراريه ديال هذا الكلوب. هذا الشيء علاش جمعناكم. وهاجا هذا الكوفيد هذا دابا اللي صعب عندنا شويه المأموريه ماشي على قبلوا علاش جمعناكم ولكن قبل كاع من الكوفيد كنا كنهضروا باش نجمعوا لي فارماسيان بور زعما باش نديروا ديك اللحمه ماشي على لي فارماسيان دو لا فيل حتى لي فارماسيان دي زونفيرون. حتى السي الحبابي حتى هو ماشي حتى في مراكش ماشي لي زونفيرون حتى حنا متشرفين بالحضور ديالو. يعني هذا الكلوب il est ouvert pour tous les pharmaciens du Maroc باش يدخلوا ليه. يعني راه ما كاين حتى شي مشكل سوف بور هذا الكلوب بور كيل بور سويف زعما هذا الوجود ديالو خصنا ولا بدا يكونوا زعما تكون مشاركه فعليه ديال لي فارماسيان. مشاركه فعليه ما كنهضرش يونيكمون على المشاركه يعني في لي زاديزيون اللي هي مهمه واللي هي اللي كنقراوها اللي هي الاولى ولكن حتى في الافكار وحتى في لي زاكتيفيتي.
ولي زاكتيفيتي كلوب راكم عارفين راه ما كيقتصروش غير على لي زاكتيفيتي اللي عندنا حنا هنا. يعني اللي كيفكر مثلا في شي اكتيفيتي مثلا اور كلوب اللي ممكن يجمع بها الناس شي هوايه عنده مثلا تيغالارك روندوني شي حاجه سيكليزم فيلو اللي كان راه مرحبا حنا مستعدين ننظموا كل شيء. نعم On organise des mini-clubs. دي ميني كلوب كنسميو دي ميني كلوب اللي الغوندوني اللي كانت كيف ما اللي حنا ما عارفش كل واحد اش دار يجي تقدم تنس نيت فوت اللي كان يجيو نديروا دي بحال دي كوميسيون دي بتيت كوميسيون دي ميني كلوب ونزيدوا القدام. يعني ما يمكنش لينا يعني لا فيزيون اللي خدموا بها لي فارماسيين اللي قبلوا منا راه ماشي هي اللي خصنا نبقاو عليها دابا. هما ديك الساعه كانوا لي ديبو دو نوي ما كانش المشكل فينونسي ما كانش هذا. دونك كانوا الحمد لله ايزون بيان جيري بناوه ايزون بيان جيري لو كلوب حافظوا عليه وكبروا ولادهم ولادهم كاينين هنا الحمد لله. ولكن حنا دابا خصنا اون اوتر فيزيون طريقه اخرى اللي نخدموا بها وهذا الشيء علاش جمعناكم باش نشاركوا كاملين في هذه لا فيزيون كل واحد يقول الرؤيه ديالو ونمشيو بهذا الكلوب لقدام ان شاء الله. هذا الشيء هو اللي علاش جمعناكم ما بين الحوايج علاش جمعنا ما بين الحوايج. نعم السي احمد اللي بغى يتكلم يقدم نفسه ومن الحسن. Chance inouïe d'avoir un club de pharmaciens dans votre ville. Raison pour laquelle aujourd'hui je tiens à inciter les pharmaciens de Marrakech d'adhérer massivement d'une part et non seulement adhérer mais aussi au lieu d'aller prendre un café quelque part, venir le prendre ici dans un club pour en même temps faire profiter le club pour sa survie. En même temps, ça vous permettra de rencontrer des consoeurs, des confrères pour garder une certaine relation confraternelle entre vous. Aujourd'hui, malheureusement, certes, les réseaux sociaux jouent le jeu de relationnel, mais c'est pas très suffisant pour connaître ou bien pour se connaître entre les consoeurs et les confrères. Donc, essayez d'organiser assez souvent ce genre de déjeuner. Je vous assure que à Casablanca, on est 1200 pharmaciens et on n'arrive pas à avoir notre propre club, sachant qu'on a les fonds pour. Mais malheureusement, les tractations politiques ont fait qu'on n'ait pas de club de pharmaciens. Et donc, chaque pharmacien, quand il veut prendre un café, il va quelque part. On se rencontre jamais entre nous. Pour vous dire, des fois, on se rencontre entre pharmaciens, on ne sait même pas qu'on est des confrères et des consoeurs, et c'est malheureux. Donc, essayez de sauvegarder ce club en l'encourageant, en étant créatif. Comme vous avez dit, celui qui a des hobbies tels que tennis de table, je ne sais pas quoi, n'importe quoi, adressez-vous au président du club pour organiser de tels événements qui va vous faire profiter d'une part et faire profiter le club d'une autre part. Et merci beaucoup. جاد على بوش فارماسيان صيدلية المشوار. أولا أنا كنتشرف بالحضور ديالكم. On est des confrères, je suis vraiment fier de pouvoir partager un moment, quelques instants, quelques sourires de joie, des plaisirs avec tous les confrères qui sont présents aujourd'hui, qui ont répondu à cet appel, l'appel du cœur, l'appel de Marrakech. Je suis vraiment fier de faire partie de ce groupe qui a accepté de sacrifier une petite demi-journée pour quelque chose qui est tellement grand, mais qui malheureusement qu'on a du mal à voir. Sil Khababi, il a dit qu'à Casa, une grande ville, où 1200 pharmaciens n'ont pas de club pour s'asseoir. C'est un phénomène qu'on est en train de revivre à Marrakech. Et alors que le club, avec tout ce qu'il a comme avantage, que ce soit la proximité, que ce soit la beauté du paysage, que ce soit le fait que c'est une histoire qu'il porte au fond de lui, même si on devait voir la moitié vide,
on devrait fermer les yeux sur les choses qui nous ont peut-être gênés. Je sais que l'histoire ne s'efface jamais. ولكن demain ou après-demain, ceux qui vont venir vont avoir besoin d'un endroit comme celui-là. حنا جينا ولقيناه وليداتنا كيكبروا فيه. للأسف ولينا كنفروه. C'est triste de le dire. On est en train on a besoin de reconstruire des liens, des ponts entre nous. On ne se connaît pas. Vous êtes entre. D'abord, je peux vous dire, peut-être qu'on se connaît de vue, qu'il y a des gens qui يعرفوا بعضياتهم من هادو اللي حاضرين بعضياتهم كيشوفوهم. On ne se connaît pas comme on devrait se connaître. Et on a besoin de se connaître. On a besoin de s'ouvrir. Et on a besoin de faire confiance les uns aux autres. Parce que demain nous appartient. Aujourd'hui, c'est le début de demain. Je ne parle pas que du club. Si il parle du club, mais moi je parle de nous dans le sens le plus large du terme. On est ensemble. كاع اللي حاضرين هنا عندهم une pharmacie. ما عندهمش وكالة عقارية، ما عندهمش فيرما، ما عندهمش مصنع. C'est des pharmaciens. Le bateau, il nous appartient tous. Et des fois, on est pardon, une minute, on est quand même. Des fois, on a juste besoin de se dire, on se connaît depuis des années. Et l'amitié qu'il y a entre nous en dehors de tout ça. Et tout pharmacien devrait connaître ses voisins. Il doit avoir de bonnes relations avec eux. Et ce club, c'est l'endroit l'idéal où on devrait s'ouvrir. Je vous dis, زعما كنقول اليوم حضرنا تغدينا ما كنحضروش كل نهار ولكن نقدروا نحضروا مرة في الشهر. On peut faire je vous oui في رمضان فطور نجيبوا المقري نجيبوا نحضروا الروح ديال رمضان هنا ونمشيو. اللي بغى يمشي من بعد للجامع يجي يفطر ويمشي للجامع، اللي بغى يبقى يقدر يبقى. المهم نبنيو on construit quelque chose pour nous ensemble. On a besoin de ça parce qu'on est en réalité tous ensemble dans la même situation. Je vous remercie énormément. Je vous suis infiniment reconnaissant. Inch'Allah, je suis sûr que demain les choses vont changer. Rien que parce que vous êtes là aujourd'hui. Merci. Suite à ce que tu as dit si Jeff, on avait décidé que le groupe WhatsApp qu'on allait commencer la formation continue. Des laboratoires pour nous la faire parce que je pense, on est capable de le faire nous-mêmes. Donc voilà, on va s'organiser. Chacun il va prendre un sujet, il va le traiter, nous ramener une base de données, ou après on le fait librement. Il présente la matière, ou après on fait de l'interactif. Ou je pense que si on le fait une fois toutes les 2 semaines, la thématique de la saison, je sais pas, allergie, après on passe aux brûlures ou la chihaja. D'ici la fin de l'année, ou en une année, on va traiter un maximum de sujets et ça va nous motiver. Au lieu de rester comme ça, chacun il pose une question timide, un groupe, j'ai un cas, tel cas, on vient les traiter. باش نشاركوا كاملين. إلى أي واحد باغي ياخذ الكلمة يتفضل دابا يقول لنا الفكرة ديالو ولا يقول لنا اش سكيل بونس ولا عنده أفكار ولا عنده هذا. سي طارق دكتورة راه بغات تدخل ياك؟ بغيت تدخلها يا دكتورة. والمده اللي عشت معاه انني عايشت هذه المؤسسه اللي كنحترمها ومازال الان كنجيب حفايضي وكنجيبو لهنا. قال لك من ملك شيئا اهانه. هي اللي وقع علينا حنا في مراكش. هو السي الحبابي كيهضر على مدينه اللي هي اكبر المدن في المغرب وما قدروش ياسسوا ان كلوب فين يتجمعوا الوغ كو كلهم لي فارماسيان كل واحد راه كيخلص على الاقل الواحد كان زميل حتى 20 حتى 30 كتعرفوا الكلوب في الدار البيضاء. لي كلوب في الدار البيضاء اش كان كيسوا باش يمشيو يديو وليداتهم. كنتوجه للامهات بصيفتهم اقرب للابناء 17 سي تري كور ديال وليداتنا اللي كيكونوا معانا. واحسن حاجه هي ان وليداتكم تجمعوهم في هذه الكلوب. حنا اون جينيراسيون اللي تبارك الله كبرنا وليداتنا تزوجوا بيناتهم ودابا وليداتهم مجموعين كلهم ولاد لي فارماسيان بيناتهم.
محفوظين من الزنقه، من لي فريكونطاسيون، من لا دروغ، من الكارو، من اي حاجه كانت عند البال. ملي كانت عندهم 4 سنين 5 سنين هذا كيجيبهم، ودوك الوليدات هما اللي كيدفعوا الاباء انهم يلتحقوا بهم لو كلوب. دونك كنا تنجيو حنا كنجيبو الدراري كيلعبوا الفوت، تنس الى غير ذلك من لي زاكتيفيتي اللي كانت هنا. كيجيو لي مامون في العشيه، كيخرجوا لي فارماسيان، من بعد كنوليو تعشينا. دونك ها الرواج عندنا واحد العلاقه اسريه حميميه متداخله، ان هاد الناس اللي هازين هاد العبء ديال الكلوب حنا كنعتبروهم جزء من عائلتنا، كيعرفوا وليداتنا وكيعرفوا اسرارنا وكنعرفوهم ودائما على اتصال بهم. انا الان لما كيجيو عندنا في العطله كيكونوا وليداتنا هنا او كيكونوا عندي الحفايض كيجيو تيقول لك ماني الكلوب دو بادي، اون فاليو كلوب دو بادي، تيسميو الكلوب ديال بارونسيدو، وكنجيبوهم لهنا مرارا. ما تضيعوش هذه الفرصه وما تخليوش هذه التحفه، لان راه اللي حنا كنا كنمشيو نترجاو في الكلوب ديال لوين وتنرغبوا فيهم باش كيخليونا ندخلوا وليداتنا تما باش نلقاو في واحد الفضاء اللي هو نقي فاني يقدروا يعوموا ويلعبوا. لما تاسس هذا الكلوب راه كانت عندنا واحد الفرحه فوق ما كيتصور. 2000 درهم سي ريان، 2500 درهم سي ريان اللي كيمشيو كنعطيوها في صباط او في جلابه او في تكشيطه ولا شنو هي، فيها العام وفيها الاسره كلها. ما تخليوش هذا الكلوب يضيع، راه اثر فينا بزاف، ما اثر فينا بزاف. انا سي بن عبد الرزاق كيف قلت للسي لؤي نهار مشى يجيب لوطوبيزاسيونال بعد العشيه هزا سبرديلتي وتنجري وندق على صحابو، على عارفين هو راجلين راني ما دخلش هاد النهار فاش من 7 الصباح فين كان جالس مربع كيتسنى الرئيس، قال قول سير الواجب، قال لهم غادي نبقى جالس ليه هنا حتى يخرج في الصباح ولا في الليل جالس البلديه باش يجيب لوطوبيزاسيون ديال هاد الكلوب باش نلقاو. Vous êtes sûr qu'il est juste parti à la commune? L'APM, c'est une association qui a été créée pour gérer le club. ما عندها حتى علاقة بالسانديكا. السانديكا il gère le syndicat. Le bureau râle, mais l'association, le bureau de l'association des pharmaciens de Marrakech, كنسميوها APM, elle gère le club. Ce ne sont que des pharmaciens qui le gèrent. Donc هذه بغيت نوضح هذه المسألة هذه. Qui veut la parole? يعني راه هذاك اللي بغى لا بارول. اللي بغى لا بارول. سميتو ايه. سي طارق. انت معروف. شكون؟ سيوس تفضل. طارق انت كنسمعوك دائما. عليكم. محمد يوسف حداد، فارماسي إمام مسلم. سيوس تفضل. محمد يوسف حداد، فارماسي إمام مسلم. كنشكركم على الحضور ديالكم اونون ديال لا بي ام، اونون ديال الجروب ديالي وكاع لي فارماسي اللي حضروا. غير جوست واحد دو مو غادي نقولهم رابيدمون. حنا لي فارماسيان في الجروب اللي كنخدموا هنايا اون بريفير توجور نجيو نتجمعوا في الجروب في الكلوب ديالنا باش نكونوا فرحانين ونكونوا مجموعين ونساهموا باش الكلوب يافونسي. ما كنجمعوش في الريونيون ديالنا في شي ايور، طونك كنجمعوا ديما هنا في الجروب شاك ميركودي كنتلاقاو باش نتلاقاو بيناتنا اونصومبل اون في دي بروغرام. الحاجه الثانيه اللي بغيت نهضر عليها رابيدمون هو الا بغينا نافونسيو زعما الناس اللي اديروا في الجروب وداك الشيء، خص ضروري يكون واحد البيبيسيتي انترن بين لي فارماسيان. يعني واحد السيد انا ما كيجيش الكلوب كنعرفوا جاري كنعرفوا صاحبي كاين في بارتلان كاين في هذا كنحفزو كنجيبو كنقول له ها لي كونديسيون اللي عندي ها اللي هذا بروبوزي عليك. هو ما كيعرفش ورا لي واحد صاحبي واحد الحاجه. انا دايوغ الناس عندي صحابي في برا سولوني جبتهم وريت لهم هذاك كنقول لهم راه خصك تكون عندك واحد الانسان اللي غادي يكون عندك مثلا بحال نقولوا باغيناج، ولكن هو فاش كيتوري له اشنو كيسوى الكلوب عاد كيفهم كيجيب ليه لو بري سي ريان. ولكن او ميم طون فاش بغينا حنا نافونسيو خصنا واحد يقول الاخر بوشا وغاي تكون في سوس ديال لي ريزو سوسيو لي جروب لي فوروم هذا نديرو شي ان بوبليسيتي باش نافونسيو وغنحفزوهم باش لي بروغرام اللي غنديرو. يعني غنقول لك انا غتجي عندي تاديري ها لا زافونتاج اللي غنعطيك انا في هذا الكلوب، وباش ديك الساعه الناس غادي يتحفزوا غادي يقولوا اليا دو كوا علاش غادي نجي وغنجي بسيفتي ماشي
كنتمي لهذا الجروب ولا هذا الجروب كنجي دي فارماسيان انا وسي طارق مخالفين في الهضره حنا دي فارماسيان غنجي نتلاقاو في هنا وغنتحابوا وغنهضروا بحال ما كاين والو ولكن نصفيو قلوبنا نمشيو لقدام. واش درتي ليه؟ واش دار ليه؟ ميرسي. سي بون عطيو للسي هشام. سي هشام اجي لهنايا كاين دو ميكرو. هشام ايت بوسلام فارماسي الفتح من مراكش. جيكزيرس في مراكش دوبي 2003 دونك جا دابا عندي استجاد قال لي الله يخليك اجي قول شي حاجه بوزيتيف. Avant de dire quelque chose de positif, je voulais encore une fois rendre hommage aux anciens pharmaciens ديال مراكش qui ont construit هذا الكلوب. لحقاش كاع les villes toutes les villes ديال المغرب كانوا عندهم les dépôts de nuit ولكن ils n'ont rien construit, ils n'ont rien laissé pour les générations اللي جاو من وراهم. Donc les anciens pharmaciens ont pris l'initiative باش بناو هذا l'édifice وهذا le club qui est très agréable اللي خص لي جينيراسيون اللي جايين خصهم حتى يحافظوا عليها وياديريو. لو فيت راه الناس عندهم لي مويان باش يجلسوا دون دوطخ كلوب وياديريو كيما قالت الدكتوره دابا توتالور بانهم تيخسروا اكثر من 15000 درهم 20000 درهم دوطخ كلوب ياديريو بور بريزيرفي هاد لا بارتيكولاريتي لو كلوب ديال الفارماسيان ديال مراكش. فوالا ميرسي. كاينه لا سميره كاينه لا سميره راهي مومبر معنا راه مومبر حتى هي في الاسوسياسيون راه كاع ماشي كندير حتى هي راه عندنا كنمضي لي مومبر دو لا بين اي دو لا بين السلام عليكم. دونك مرحبا بالجميع. وكيف ما قالوا دونك الاخوان كلهم اللي تكلموا قالوا كل شيء دونك ما بقى لي ما نضيف وخصوصا الكلمه ديال السيده مرحبا بك. والصراحه زعما الكلمه ديالك كانت في محلها لان جوستومون الانسان من تيتملك واحد الحاجه ما تيبقاش يعرف قيمتها ولكن غادي يعرف قيمتها ملي تمشي ليه. دونك هادشي اللي هذا هو اللي كان اثار التخوف ديالنا وخلى في الحقيقه المكتب الاخر اللي قبض لا بي ام حاولنا نديروا جهدنا واكثر من جهدنا وتنتمناو على الله ان الاخوه حتى هما يعاونونا لان هذا الكلوب راه ديال الجميع وكل واحد تيحاول يدير طوبه فيه باش نقدروا يبقى واقف ويبقى غادي حيت فريمون نهار هذا الكلوب ما يبقاش. حنا كنحسوا بروسنا دابا دي فارماسيان في مراكش وعندنا ان كلوب دو فارماسيان ديجا غير هذه المساله نفسانيا كتريحك وكتحس بلي كاينه شي حاجه اللي كتعطيك قيمه في وسط في قلب المدينه. دونك هذه المساله الا مشات غادي نحسوا باننا فريمون شتتنا وهذا الاحساس غادي يكون عندنا نهار غنفقدوا هذا النادي هذا ولو اننا الناس ما تيجيوش ليه. دونك كنتمنى ان الرساله تكون وصلت وتكونوا لمستوها وحسيتوها. فالانسان اللي غيجيب وليداته هنا ويجيب عائلته هنا راه الي دون اون انسانت اللي هي بريفي سيكوريزي مساله اللي ما غيلقاهاش في جهه اخرى وناس تعرفهم وتعرف المستوى ديالهم وتعرف التطلعات ديالهم. دونك تعرف حتى وليداتهم كيفاش مربين وشنو المبادئ ديالهم شنو يعني شنو الاهداف ديالهم من مور داك الوليدات. دونك تنظن باللي هاد المعطيات ما تعطيهاش لي زوت ما كيعطيوهاش القهاوي وما تعطيوهاش بلايص اخرى اللي تنكونوا فيهم انونيم. وشكرا للجميع واحد الاضافه سمحوا لي. انا فاش يلاه جيت يعني في 190 هذا فاش جيت للكلوب كان ديك الساعه كانوا لي فارماسيان بزاف كي يتي اديرون. المهم واخا كانت لا سيتوياسيون اوتر سوف كو كان اللي تفكرت دابا هو كانوا لي نون فارماسيان يعني باش يلقى بلاصتو هنايا في لو كلوب دي فارماسيان راه معجزه. يعني ما كانش سيتي با دوني ان نون فارماسيان يجي خصو دو باران وخص هذا ولا كوميسيون وكيجيو يحضر لا كوميسيون ويسولوه هذا وشكون انت هذا عاد باش ياخذ لا ديزيون ديالو. وصلنا لواحد الدرجه ان ولينا عندنا لي نون فارماسيان اكثر من لي فارماسيان من بعد. يعني هادشي اللي كان قبل ومن بعد ولينا عندنا دابا نيس اكسيونمون عندنا لي نون فارماسيان اكثر من لي فارماسيان. علاش؟ لان هذه لا سيرفي ديال الكلوب لان داكشي ولا ايكونوميك ما بقيتيش زعما كتقلب على ان تبقى يونيكمون الا كانوا دي زاديزيون زعما واحد العدد اللي محترم ديال لي فارماسيان
راه انا سير بان غادي نرجعوا عاوتاني لهذيك القبل بان ان نون فارماسيان ولي زاكتيفيتي وهذا وغادي يوليو سورتو لي فارماسيان اللي كاينين لان لو كلوب واخا كتشوفوا كبيره كذا راه عندنا واحد لو نومبر داديزيون اللي ما يمكنش لنا نفوتو اون كاباسيتي عنده اللي ما يمكنش ليها تفوت واللي كتحكم فينا سورتو هو البيسين هي لا بيسين في الصيف دونك وليكونومي ديال الكلوب دونك حنا عندنا فكره ديال العدد والعدد راه ماشي كبير بزاف يعني راه ممكن نوصلوها في اقرب وقت وبالنسبه لي زاكتيفيتي لي ميني كلوب بحال مثلا انا كنتمنى مثلا يكون عندنا ميني كلوب ديال لي روندوني انا شخصيا كنديرهم مثلا يعني بحال هذه الا نفتحوا باب مثلا ديال لي ميني كلوب مثلا هذاك انا نقدر نتكلف به الا كان شي حد انتريسي بلي روندوني وهذا راه نقدروا نبداو نجتمعوا ونقادوا لي سيركوي كنعرفوا لي سيركوي ونجتمعوا هنا ونقرروا نقولوا مثلا هاد لا سيمين غنمشيو بلادي وهذه ونورغانيزيو داكشي غير بيناتنا يعني ولكن يكون داكشي او سان دو كلوب ولكن ماشي ولا بدا بحال دابا هذه الا فتحناها انا رايي ماشي ولا بدا يكونوا اونيكمون لي زاديرون او كلوب اللي يعني تكون واحد لو نوايو ديال لي زاديرون او كلوب وديك الساعه لي زوطخ فارماسيان الا بغاو مرحبا ومنها يتعرفوا على الكلوب ومنها نتعرفوا على بعضياتنا هذا غير مثال اللي قلنا قبيل واللي عنده شي فكره اخرى يقولها بسم الله الله يخليكم prenez la parole si vous avez des remarques si vous avez des attentes زعما il faut pas hésiter فرح من بعد السي كريم السي كريم ياك. لا السي كريم ياك السي كريم السي كريم ولو اسمح لي يا السي كريم واه عفاك السي يوسف السلام عليكم عبد الكريم فارماسي افاق j'exerce depuis 2004 من غير لا فارماسي جيتي اكس بريزيدون دو لا كومين سعداني لا كومين اللي كنت فيها جيتي لي بريزيدون ديالها ودابا كونسي كومينال بالنسبه للدوري تنشكر الناس اللي ساهموا بتنظيم هذا اللقاء باش نشوفوا فيها دي كونسور ودي كونفرير اللي ما شفناهمش كاين لي انا سنوات ما شفتهمش اللي كنت نشوفهم معايا في لونفي وكنا غير ما كنشوفهم في الفيرتيل دابا الحمد لله شفناهم في ارض الواقع هذه فرصه سعيده بالنسبه للاسوسياسيون سي خليل دابا نتوما واقيلا تتعرفوا حنا ما عرفناش ما كاينش تيبان لها شي اشعاع اللي باش تقدر توصل لينا حنا ما عرفناش فهمتي يعني ممكن لا كومونيكاسيون شوف دابا هي كلوب عادي تدير لا بوبليسيتي بارتو يعني توصل لك الاخبار ديالها ثانيا قلت واحد خفنا لا يمشي لينا ما فهمتش شنو هو التخوف ديالكم كيفاش واش كاين شي حاجه ولا شي حاجه بيسد لا حيت انا قلت خفنا هكاك حيت هنا ما عرفناش اي لا سيرفي يعني سكيسكو الفو فيغ بور سوفي هاد لا سيتياسيون لا ولكن انت مثلا انا بغيت ناديغي خصني نعرف مثلا هاد الكلوب واش سي خالي جوستومون خصني نكون نعرفوا مثلا بنت اديغي واحد الكلوب ولا مثلا واحد لاسوسيون نعرف مثلا لو جون داكتيفيتي اللي تدار فيه واش كاين بوسيبيليتي داجوتي دوطخ اكتيفيتي هادشي اللي كاين شكرا كاين الريستوران حنا فيه كاين تنس كاين بيسين كاين لوغ تيران كي انكس هذا لو تيران هذا تا هو فيه ان تروزيام تيران دو تنس كاين فيه فوت المهم هذا كاين ان اوتر تيران لهذا الشيء وكاينه اون سال دو سبور راهي لهيه هذيك il va être libéré يعني قريب ان شاء الله حنا فاش دخلنا هذا البيرو لقينا اوكوبي بار ان بريستاتير دو سيرفيس هذا كي n'a pas honoré le contrat يعني ما احترمش الكونترا مع هذا يعني دونك قريب يفرغ ان شاء الله دونك غادي تولي هي لا صال ديالنا دابا غير لا سيمين ديرنيير في لو بيرو كنا دايرين ريونيون جانا ان بروجي دو باديل بحال الشكل ديال التنس وداير بحيوط ديال الدجاج وكيستعملوا الدجاج حتى هو ماشي سكواش ولكن تنس ما بين سكواتش والتنس يعني تيران ديال التنس ولكن السيستيم ديال سكواتش يعني كيضرب واحد من هنا وواحد من لها دونك هذا جانا واحد السيد بغى يدير ان بروجي هذا اون بارتناريا معنا في ان تيران اللي ما يمسش بالكلوب يعني هادو ما بين لي زاكتيفيتي اللي يقدروا يتزادوا اما لي زاكتيفيتي اللي كاينين راك اللي عارف هما هادو العاديين كاين طابل دو بين بون كاين ولكن لي زاكتيفيتي هذاك الشيء ولكن لي زاكتيفيتي راه ماشي ان كلوب هذا هو ليسبري اللي كنظن انا اللي بغيت ان كلوب ماشي لي زاكتيفيتي اونيكمون اللي كاينين في وسط الكلوب هما اللي كاينين راه ممكن دير اي راه تيغا الاخر ممكن من غدا نديروه الا كان شي حد كيعرف شي حد هذا راه ممكن نشوفوا هذا كيجي يعني عطا الله لي زاكتيفيتي اللي ممكن يداروا ولكن باش زعما ان بيرو بحال هذا الشكل هكذا 5 الناس 6 الناس ولا 7 الناس ممكن يديروا هذا الشيء هذا راه ما يمكنش
فهمتي اش بغيت نقول سيرتو لي زاديزيون بهذا الشكل اللي حنايا شيء والكوفيد دابا الله يكون في العون كلشي راه تقصح يعني زعما لو سيكتور ديال التوريزم ولا ديال السبور ولا ديال لي كلوب كلهم راهم حتى حنا بحالنا بحالهم ديجا اننا بقينا شادين هذا العام كله الحمد لله لحد الساعه راه ديجا با مال ولكن خصنا الكلوب دي فارماسيان خص لي فارماسيان وخص لا بريزونس ديال لي فارماسيان هي اللي غادي تنوع لي زاكتيفيتي اكثر من هكذا وهذا الشيء علاش درنا الفكره ديال الميني كلوب شكرا Bonjour, c'est Madame Farah Benoudi, pharmacienne Sidi Ioub, la Médina. Alors, ce que je voulais rajouter, déjà je suis contente parce que je connais beaucoup de personnes, je les connais à travers les réseaux sociaux, mais là je mets des noms sur des visages. Ce que je voulais rajouter justement par rapport à l'APM, النقطة اللي هي مهمة أنه انتماء ديال النقابة ما عنده حتى علاقة مع l'APM. l'APM c'est le patrimoine de tous les pharmaciens. اللي بغى يجي ليه اللي بغى يجيب وليداتو. Sauf que on se pose la question. Si on veut être vraiment réaliste, علاش أنا بغيت نجي l'APM ونخلص une adhésion. Fimtini, parce que quand on demande aux gens de revenir et de refidéliser les gens, c'est-à-dire en leur offrant un service. Aujourd'hui, le club وصل لهاد الحالة parce que les pharmaciens ما بقاوش كيخلصوا. Donc du coup, le club, pour pouvoir survivre et aller de l'avant, il a commencé à louer les terrains. Donc, هادوك الناس اللي كيكريو كيجيبوا les gens de l'extérieur, les non-pharmaciens. علاش حيت حنا فرطنا في ديالنا. Tout simplement. Et aujourd'hui, si on commence, parce qu'il y a quelques années, depuis que la dernière équipe qui a pris en main le club, قربوا كيطلبوا في les pharmaciens, واحد بواحد كيطلبوا فيهم باش يخلصوا. Et c'est pas normal. حنا c'est notre patrimoine, ça nous appartient à tous. إلا جينا بالكثرة demain on n'aura plus besoin des gens qui louent les terrains de tennis. ولادنا غيكونوا هما اللي قابطين on aura la possibilité d'offrir d'autres activités plus attractives parce qu'on aura les moyens. Aujourd'hui pour aller et être choquant, la PM elle n'a pas de quoi payer la radema ما عندها باش تخلص الماء باش تخلص الضوء. Donc البلدية غتجي تدي هادشي. Donc il مشى le club. Il n'y aura plus aucun lieu de rencontre. Parce que les syndicats, et on n'est pas tous obligés d'avoir la même appartenance. Par contre, on est tous pharmaciens, on est tous confrères et consoeurs. C'est notre patrimoine, c'est notre lieu de rencontre. On s'en fout qu'on appartienne à ce groupe ou là. Il y a aussi les gens qui travaillent ensemble dans les groupements et tout, qui se réunissent ici. Donc, tout simplement c'est ça. شكرا اختي فرح بلاتي ما نطولوش بزاف نعطيو لك في طريق ونصيحه. لا داكشي لا غير خصني نوضح واحد المساله دابا نيت اللي قالتها دابا غير كيف قلت قبيله كنا هضرنا باش نديروا هذا الاجتماع مع لي فارماسيان ونتواصلوا بيناتنا انا والسجاد هذه تقريبا شي عام ولكن ديك الساعه ما كانش بامكاننا راه كان بامكاننا نديروا هذيك الساعه علاش لان هاد لا سيتوياسيون اللي قالت هي اللي كانت ولكن دابا الحمد لله راه ما كايناش لي تيران تنس ديالنا دابا هذاك السيد ما بقاش دونك هذاك اللي كانت مديوره مع الكونطرا قبل منا حنا راه ما بقاش دابا سي نو كي جيرون لو كلوب الناس اللي كيلعبوا التنس راه وقت ما جا كيلقى لو تيران لو ريستورون كان حتى هو جيري باغ اون اوتر بيرسون اون تيرس بيرسون حتى هو النهار الاول حيدناه لو ريستورون حتى هو راه رجع لا بي ام حتى هو لا صال هي اللي بقات درنا معاهم دي ريونيون مهم دابا اللي وصلنا ليه في الاخر بما انهم هذا خدينا الحكم الابتدائي بالافراغ دابا حنا راه في الحكم ديال الاستئناف وان شاء الله غادي ناخذوا الافراغ قريب دونك هذاك الشيء علاش ملي هضرت على لو بروجي ديال الباديل راه ما بين البلايص تما نيت هذاك لو تيغان اللي قريب ليه تما فيه الكازون نقدروا نديروا فيه الباديل ولا صال راه ديالنا هذا الشيء علاش هذا هو التوقيت هذا الشيء علاش جعلنا نديروا هذا الاجتماع في هذا التوقيت لان بامكاني نقول لكم راه التنس ديال الكلوب راه لا صال ها هي ديسي زعما قريب غادي تكون حتى هي ديالنا ما قبل ما كانش بامكاننا يعني هاد لا سيتوياسيون اللي كانت راه قديمه دونك دابا راه كاين علاش
ياديريو الاخوه والاخوات. سي طريقه الا كان شي واحد بغى الكلمه من مورا شي طريقه بخي سينو جو كخوا كو شكون اللي عنده شي كلمه؟ الا كان يا شي شي كاستيون هي Salam alaikum, Nawar Al-Abbasi, pharmacie cité Yasmine, j'exerce depuis 11 ans. Le club est magnifique, je voulais adhérer sincèrement. Moi j'ai deux blocages, enfin deux blocages. Un blocage, l'espace le terrain de foot, moi ça me choque, sincèrement. يعني كنقول شنا هاد الاعوام كلها ما قدروش يصاوبوا هذاك لو تيران، ما قدروش بحال تيجيني بحال شي زعما فوالا ديليسي. دونك moi je vous dis انا من غدا نجي جادير واش غنبورا فهمتيني واش est-ce qu'on pourra faire quelque chose de ce terrain واش فهمتيني لا عفاك غير la deuxième rapidement. La deuxième chose qui me semble un peu انا je suis في مراكش j'exerce à Marrakech. علاش les pharmaciens qui sont à l'extérieur on leur demande des frais plus que les pharmaciens les vous êtes à l'extérieur ما عجبتنيش sincèrement نقولها لك صراحه ça a changé bravo super انا je ne suis pas concernée je ne suis pas concernée mais je trouve injuste parce qu'on est tous des pharmaciens il a pris le monde les pharmaciens نكونوا voilà تكون هذوما les deux points que parce qu'il y a des clauses il y a très longtemps qui ne peuvent pas changer les pharmaciens d'après les années 2000. Donc il a que le nombreux, ça veut dire على الله صافي بالنسبه لو تيران اللي من الهاد هذاك يفي با بارتي دو كلوب هذا يفي با بارتي دو كلوب لو كلوب هو هذا الحيط هذا هو لو كلوب اللي عندنا لي لورا هذاك لا انا جاي لي بلونت ميديسينال هذاك الا شفتي راه ما كاينش حيط من هنا ولا حيط من هنا راه دايرين غير كرياج هذاك واحد العام هذاك راه سي ان سوربلو هذاك واحد النهار كنا نيت في البيرو هذاك لو تيغان فيه الناس كيجيو كانوا زعما كيسكروا فيه لا كي كان قبل هادشي علاش حنا كيفاش هضرنا مع الولايه باش يتقاد لان كانوا الناس كيجلسوا تما اللي هذا كيسكروا هذا كيسمي قلنا لهم بغينا غير ناميناجي ونقادو من هنا ومن هنا ونديروا دي تيغان قادينا لي تيغان داز كيلكو زاني جات الولايه قالت لك هذاك لو تيغان بغيتو ديك الساعه حنا دايرين فيه التيغان ديال التنس وهذا بغيتو كيقول لك غدا غادي نجيبوا الطراكس غادي نحيدوه لان هذاك لو تيغان ماشي ديالنا هما راه عارفينه يعني ما بين ليله ونهار يقدر يجي يحيدوه دونك اون انفيستي فيه درنا هذاك ليغ دو جو كان تيغان ديال الكازون ديما كيسمي ولكن لي فينانس ديال الكلوب ما كيبقاوش كيسمحوا لنا اننا جينا فاش جينا بغينا نقادو هذاك لو تيغان دو فوت نعاودوا ليه الدرس ديالو نعاودوا نديرو ولكن كانوا دي بريوريتي لان لا سيتوياسيون فينانسيير اللي كانت صعيبه بزاف دونك هذاك لو تيغان حتى هذا الباديل هذا منين جات السيد قال لنا بغا يديروا تما قلنا ليه هادشي اللي قلت لكم دابا قلنا ولينا راه ما نضمنوش ليك راه يقدروا غدا العام الجاي يجي يقولوا لك حيد من هنا لا ولكن هو يلفا انفيستير واحد لا سوم دارجون كبيره باش يحط لي تيغان دونك اون لا فيرسي دونك كاينه لا كاين سؤال اخر بالنسبه لا ريجيون نعم بالنسبه لا ريجيون راه جاوبوك قالوا لك راه تبدل دونك لي فارماسيان هذاك الشيء نهضروا عليه صافي بأثر رجعي كل كان طريق وكان الملاحظات ديال كوم سا تو الموند بوتيت ليبيري وقيلا كلشي عيا كلشي بغى يمشي الطريق غفلي صيدليه المستعجلات بن حميد اول حاجه داك غاو تسيطار مشى الصوت حيد الماسك صاحبي يس اول حاجه واحد المساله خص الناس يعرفوا هو
القوانين اللي كتنظم اي جمعيه. تنكونوا مثلا دابا حنا اجتمعنا اتفقنا على واحد القوانين، هاد القوانين هادو كتبان لنا بانها مزيانه في هذا الوقت، ربما من هنا لواحد السنين ما تكونش صالحه. دابا البروبليم ديال لي فارماسيان وبعض المرات يعني في التغيير شفنا هادشي لا في العمل الجمعوي ولا في العمل النقابي ولا في العمل ديال التجمعات الاقتصاديه وداكشي. تيبغيو واحد الحاجه تغير، ولكن كيبغيو حتى التغيير عادش يدخلوا لها. سي امبوسيبل، راه الا ما دخلوش راه ما يمكنش يتغير. كيفاش غادي تغير؟ دابا طبعا هذه المساله ديال علاش لي زون وداك الشيء ما غاديش انا ما كنتش داخل في الكلوب في شحال هذه، يلا شي 2 زاني، ولكن انا ماشي في البيرو اديرون عادي. خاص بعدا يعني ملي تغير بعدا شي حاجه خاص شويه ديال الاشهار، فهمتيني؟ خاص الاشهار هذا دين باغ. دوطخ باغ خاصهم يعرفوا لي فارماسيان القيمه ديال الحاجه. دابا لي فارماسيان في الصيف تيبقاو يقلبوا لولادهم فين يدخلوهم في لا بيسين ولا شي حاجه، دي بيسين اللي كي سون يعني صغار بزاف وما تيلقاوش بحال الثمن هذا. وكاين دي فارماسي اللي ما عارفينش كاع هاد الكلوب راه كاين اللي ما عارفش بان الكلوب كاين. دونك خاصها واحد شويه الاشهار، خاص هاد لا ميزاجور ديال هاد القوانين اللي داروا خاصها توصل ليهم. خاص كيف ما قال الاخ يعني لو بوشا اوغي دوطخ با يعني هاد لو كلوب الا مشى راه ما يعاودش يرجع، ولا بغيتي تعاودوا ديروه دابا راه سي ديفيسيل امبوسيبل. سي امبوسيبل، خصوصا مع لي مويان فينونسيي ديال لي فارماسيان راه ما يقدروش يديروا بحال هاد لو كلوب. ولا موادغ دي شوز في لي زوطخ كلوب لو بغيتي تاديري واحد 15000 درهم هادي وما عمرك تحس براسك بانك من لا فامي. واحد النهار يقول لك انت راك دخلتي مع لوينو، يقول لك انت راك ماشي من لوينو، دخلتي مع هذا واحد النهار يقول لك انت صافي انت ما بغينا نديرو بك. دونك انا كنظن بان خاص ضروري المحافظه على هذا النادي هذا، وضروري خاص لي فارماسيان يعني اديريو ويعرفوا القيمه ديالو. اشنو هي 2500 درهم. 2500 درهم سي 5 ايام في اي بيسين عادي في مراكش 5 جور ها، وغادي تخلص اون اديزيون اللي غادي تبقى فيها العام كامل وتستافد من الخدمات ديال لي كلوب في هاد لي رونكونطر. بحال هاد لا رونكونطر اللي درتها في شي قاعه شحال غادي تخلص؟ ها حنا اجتمعنا بواحد الثمن رمزي ونطلبوا الله التيسير والله يكمل بخير. تبارك الله عليكم. السلام عليكم.